ياك ربي هو اللي يرزق، ربي سبحانه، ربي هذا واش عطاني، عطاني براكه وراني قانع بها بزاف عليا. من اللي عنده مثلا 10 شركات ولا انا عندي هذه البراكه ولا غير خدمة شركة. الجزائر تاعي انا هكذا كما راكم تشوفوا فيا، والله كانه عندي هذاك اللي راهم يهضروا عليه تاع تندوف واسمه غار جبيلات، والله غير تقول عندي غار جبيلات انا لهنا. عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم. عندي هذه البراكة هذه نبيع الورد بلايغ، نبيع les shorts بالوات تاع الزواولة، ماشي تاع الغنيين، غير الزوالي اللي يجي لعندي. وهز الناس كت عليا.